ها شفت؟ يا سلام يا سلام يا سلام. اوه شفت؟ Wow! مرحبا شباب بنات، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام حبايبي الكرام. رجعت لكم مقطع جديد. مقطعنا اليوم حبايبي مقطع حرق حاضنة الجوكر يا حلوين. طبعا هذا المقطع ماخوذ من البث المباشر، ممكن بعض من الناس شافوه من قبل، بس ولكن عن جد واحد يستاهل يرجع يشوفه، لانه عن جد وصلنا للقطات عن جد اسطورية. Okay، قبل ما نبلش في هذا المقطع لا تنسون تحطون ال like وال share وتفعلوا زر الجرس وتشتركوا بالقناة حبايبي. مشاهدة ممتعة. يلا let's go شباب نبلش. شو نضرب؟ واحدة بعدين خمسة. واحدة بعدين شو؟ بعدين خمسة. واحدة بعدين خمسة. هاي العيون حسن وماس وكل الحلوين وكل المتابعين الجميلين. يلا let's go. زفت. يلا بسم الله خمسة. Let's go. قولي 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 العيون لك يا اخي. لك ايه لكان ايه لكان ايه لكان ايه لكان. يلا واحدة واحدة بعدين خمسة. يلا واحدة بعدين خمسة. وهي العيون حسن وماس واحمد وصلاح. هاي يلا روح. يلا الشباب let's go. يا الله يا الله يا الله يا الله. قناع يا زلمة، ما في قناع شباب، ما في قناع، ما في قناع، ما في قناع. والله هي العيون مين؟ وهي العيون احمد وجمال وايوب وعلي ومدح. روحوا. Yo yo yo. كفو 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 كفو. Good job. على فكرة عم عمل لك كفو مو من قلبي. ها قدك كلب. مو من قدك قلبي. كلب، قدك كلب. ليش هيك ليش هيك ليش هيك ليش هيك ليش هيك ليش هيك يا وسخ؟ ايوه يلا اربع حجار، اربع حجار. اسكت اسكت. يلا هي العيون اللي اخر اشخاص عم يعملوا 14 مشاركة لل live. احمد وصلاح واحمد واحمد وعلي وايوب ونور الدين ونور. يلا let's go. هاي لعيونهم، عيون المتابعين جميعا. روحوا. قناع قناع يا شباب. حجر. Okay. الظاهر ما في غير عم يطلع لنا غير الاحجار. Let's go. قول لي عليكو جلاد حبيبي. مش شو طلعنا حجر كمان؟ حجر. ما في غير احجار يا زلمة، شو القصة ولو؟ جلاد عبد الرحمن ويوسف وله شباب. حجر بس. كم صار حجر عندي يا زلمة؟ صار 6 يا ول. حلو حلو. دخيل الله. يلا let's go. عبد الرحمن يلا يلعيونكم حبايبي. حتى اعطونا قناع واحد بس. حلوة. هاي قناع. هاي قناع. حلو حلو. كفو كفو. حلو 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 حلو. طبعا شباب الان بدنا قناع بدنا قناعين مشان نأمن هذا. ماشي؟ نقول بسم الله و let's go. 3 1 go. قناع قناع معلم. حجرة. والله حظي بالاقنعة زبالة شباب. شو القصة شباب؟ دخيل الله. يلا حبايبي يلا. هي العيون زياد وكل الشباب عبد الرحمن وحسام كلياتكم. يلا let's go. يلا يلا سبينر سبينر سبينر. يلا ولو يلا ولو. حلوة حلوة. يلا ولو. كمان وحدة كمان وحدة. ايوه هاي حلوة. نضرب هيك 5. يلا let's go. اضرب 5 وافتحهم بسرعة. يلا بالي يا زلمة. اوه wow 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 wow. احجار يا زلمة، كثير احجار. احجار يا زلمة، احجار يا زلمة. علي علي انت مو بدك صورة؟ ايه هي شركة فري فاير مو اندونيسية؟ ايه. بدك تحكيها بالاندونوسي على لهجتهم حتى يعطوك الصورة. احكي لهم بدي صورة بالاندونوسي. بدي انا اريد الصورة في اندونيسي، اندونيسي. انا اريد قناع، انا اريد قناع اندونيسي، قناع، اريد قناع اندونيسي، قناع جكر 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 جكر، اريد قناع جكر please، اريد قناع جكر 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 جكر، قناع two جك، قناع جكر please، two قناع جكر please. يلا انا اريد two قناع جكر جكر وقناع جكر جميل قوي. okay يلا let's go. شفت؟ يا سلام يا سلام. اوه شفت؟ wow! اي والله زبطت زبطت. لا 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 والله حلوة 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 حلوة. والله زبطت. كفو كفو والله كفو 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 كفو. يا يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. والله زبطت. يا الله يا الله يا الله. يلا يا شباب ورعوها لايكات وشيرات وبارتاجات. يلا حبايبي ما خلى لك يحط like الان والتعليقات واللايكات ويعطونا رايكم بهذا هذا ال glitch الجديد. يلا يا حبايبي اعطونا رايكم بهذا ال glitch الجديد والجميل قوي. شو رايكم حبايبي؟ شو رايكم؟ الله والله حلوة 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 حلوة. Good job good job good job good job good job good job. والله حلوة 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 حلو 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 حلو. انا اريد جكر جكر قناع جكر جناق جكر جكرتا بقناع جكر بيجيني قناع جكر، انا بعدين بجيب جكر. فهمت علي؟ قناع جكر لما يجي قناع جكر بتحط المايك بالجكر تدخل باللعبة واللعبة تسمعك انه تقول جكر بالاندونيسي بالجكر، الجكر يدخل بالجكر ويطلع بالجكر وتاخذ قناع جكر. فهمت علي؟ حلو. بس الطمع ضره ما نفع يعني، ما بضر راح يعني. لا لا خلاص لوز يلا. جبته؟ جكر بيعطيك، جكر بيعطيك، بيعطيك حجر جكر. اي والله. كفو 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 والله كفو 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 كفو. يلا يا شباب بص ولا ولا هلا بدي قلوب، بدي قلوب، بدي ضحك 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 بال live. ورجونا ورجونا. يا الله والله حلوة معلم، حلوة حلوة حلوة. يلا نقول let's go. يلا. اوه والله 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 جميل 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 جميل. جوكر جوكر يدخل الجوكر في الجوكر يطلع جوكرين يصير جوكر جميل. يلا let's go. كم صار عندنا حجر معلم؟ عندنا 11 حجر شباب، 11 حجر. جوكر جوكر اصلي، جوكر اصلي، جوكر اصلي. حلو okay شباب، باقينا كم باقينا شباب؟ باقينا بدنا نحاول نجيب ال عندنا هون 3، وراح اكيد اكيد راح ينزل بعرض شحن، اكيد راح ينزل عرض شحن. برايي عمورة اني اصبر. okay اجيب هذا وهذا التاني راح اجيبه اكيد لما ينزل العرض الشحن. شو رايكم شباب؟ نحرق كمان جوكر. يلا نحاول نجيب قناع. يلا نكمل بسم الله الرحمن الرحيم. هلا صار وقت الجواهر. Let's go بسم الله. يلا جوكر يلا جوكر يلا جوكر يلا جوكر يلا جوكر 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 جوكر. Please جك، please قناع، please قناع، قناع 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 جوكر، قناع جوكر يشرب قهوة جوكر. ما ادري شباب تفضل بتكون قهوة؟ عم تشوفوني على قلبكم. جميل قوي. الاندونيسيا بالجكر، الاندونيسيا بالجكر. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. يلا كمان ضربة شباب العيون الحلوين الجميعين. يلا ما نسيت اقرا اسماءكم حبايبي. هي لعيونك، هي لعيونك، هي لعيونك. مين اخر اشخاص عمل المشاركة؟ ما في اشخاص، ما بخ... ما بخ... ما شفت، ما شفت انا، ما شفت الاسمين. اجانا اسمين؟ ما شفت انا. Okay يلا شباب اخر اشخاص عاملين مشاركة رح نضرب باسمائهم. كم ناقصك ابو زين؟ ناقصنا واحد. طبعا هذا عندي اياه من زمان، هذا عندي اياه من زمان. Okay من زمان. قناع واحد. ايه باقي قناع واحد. يلا بنجيبه، يلا بنجيبه يا حبايبي. يلا let's go بسم الله الرحمن الرحيم. هي العيون المتابعين جميعا جيش عليكم. روح. طب ماشي ماشي. طب بما انه عموره معي على ال Discord هو ومهدي، رح نضرب واحدة العيون عموره وواحدة العيون مهدي. Okay يلا روح روح. هاي العيون عموره. امورة حظك خايس يا زلمة. انقلع يا زلمة. يلا هي العيون ميدي موجود. هي ملاقي قد لعيونك يا ولد. هي العيون ميدي روح. لا روح. يلا يلا يلا. طب ثواني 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 ثواني، هلا انا عم بقول كله العيون هاد وهاد وهاد وهاد، طب انا وانا واحدة لعيونك، وحدة لعيوني، ثنتين لعيوني، ثلاثة لعيوني، وخي خمسة لعيوني. let's go. حتطلع لك صورة حاتم، بطاقة حاتم حتطلع، صدقني. ها شوف يا زلمة يا زلمة يا زلمة يا زلمة، والله العظيم شيء مزعج. حظك اسطوري. قال جيني حبيبي، شكرا حبيبي. ابو الليل افتح لفتين هيك ورا بعض بسرعة. wow جميل يا معلم. شباب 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 شباب، الله يلعن عيونك انت اجي انت كمان. والله حلو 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 حلو. كفو كفو كفو. خلاص حركات حركات خيو. نضرب هي الاخيرة هيك هيك. حلو حلو. خلاص خلي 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 خلي. تمام. كم صرفنا شباب؟ كم صرفنا حبايبي؟ صرفنا 7500 جوهرة. 7500 جوهرة وجبنا 13 حجر لعيونكم واسماءكم وبحظوظكم حبايبي، وبكل الاسماء الحلوين اللي راح تشوفوهم ان شاء الله لما انزل مقطع على اليوتيوب. okay اول شيء شو نبلش؟ نجيب هذا ولا هذا؟ شو نضرب هذا؟ يا اخي والله ورا راسه حلو يا زلمة، بس شوف الاسود يا سلامة. اها يلا شباب شباب، طبعا ان شاء الله اول ما ينزل مسابقات top up راح نظبط لكم الوضع ولا يهمكم. يلا let's go 3 2 1 بام. olé olé my friend، olé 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 olé. جميل جميل قوي. صار هو الدور هذا شباب. بام. كفو كفو. مبروك عليكم. الله يبارك بعمرك حبيبي. معنا اربع جواهر، يا سلام. اربع هدول. بس ثواني. عمورة بدي اجيب هذا ال skin. هذا بالحساب ما جبت الساموراي، بحسابي الثاني كنت جايب الساموراي كلياتهم. بس هذا ما جبتهم هذول، نسيت ان هذا بهالحساب، يعني ما عندي حساب اريكو الثاني، تذكرون عملت حرق حاضن جبتهم كلياتهم. بس هذا راح اجيب هذا. شو اجيب؟ اجيب هذا حبايبي ولا شو؟ طلع لك حجار. نجيب يا هذا يا هذا. شو نختار؟ لا لا شو رايكم؟ احمر احمر. اعطونا فرجونا التعليقات، فرجونا التعليقات، شو نجيب هذا ولا هذا حبايبي؟ ابو الليل الاحمر. Tell me guys, tell me. الاحمر ولا الازرق؟ شو رايكم حبايبي؟ الازرق خايس والله، خايس يا احمر. احمر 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 احمر. يلا show me guys. يلا لعيونكم. يلا شباب ولعوها لايكات لايكات وقلوب شباب. يلا يا شباب، يلا موجود. Come on guys, everyone like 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 share. Like share and subscribe. Come on buddy. الاحمر، يلا قول الاحمر. Let's go. بام. So good bro, so good, so good. وهي لعيونكم يا حبايبي، لعيون المتابعين جميعا، لعيون جيش عليكم. هاي لعيونكم حبايبي، لعيونكم اساطير. يلا بالنسبة لهذا شوف عندي لسه 3 بطاقات يعني لوز، هذول ما راح اجيبهم، انا جبت هذا انا وجبت هذا. خلينا نروح نشوف البضاعة شباب اللي جبناها. ابو الليل شوف شوف profile ك. نرجي قول هي بدها screenshot يا زلمة. شوف ما احلاها. شوف حلو حلو. يلا الف مبروك علي على الجميع، ومبروك اللي راح يجيبه بعدين، والف مبروك على الجميع، ومبروك علي. نفتح هي نروح نشوف اللي جبناه. هدول لسه يا زلمة لسه ما فتحتهم، خليهم بعدين نفتحهم. عندي 4 هدول، نضربون هدول يا شباب؟ نجرب حظ يمكن يطلع لنا cube magic. ها؟ خليهم خليهم. لا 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 جمعهم نسوي فيديو عليه. ايه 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 قال لي ايه الحلاوة دي؟ احلى شيء هيك شباب، شو رايكم؟ شو رايكم حبايبي؟ لا يا زلمة، روحت له الهيبة، روحت له الهيبة. لا ها هاي اول جوكر حبايبي الحلوين، وجبنا هذا الساموراي. طبعا بعد حسابي الثاني فيه كل موجودين، كله ساموراي جبناهم، هذا ما جبتهم. وهون عندنا الجوكر الازرق، مش الازرق، الاسود. وعندي كان من زمان بهالحساب هذا اللي هو الاخر واحد، جبناهم كلهم. good good job، good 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 good. وان شاء الله ما ينزل التخفيض راح نحاول نلبس. شو تحبوا نلبس شباب؟ شو نشرب؟ شو نلبس يا حلوين؟ الاول، الاول، الاول مو هيك؟ الاول وينه هذا يا اخي؟ والله هذا شوف يعني، هذا تلبس هذا الراس، تلبس هذا مثلا، وتلبس معه مهدي. يا سلام، يطلع حلو مع الراس، والله يطلع حلو. حط له بنطلون skin جاز، بنطلون جاز شباب. نلعب game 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 هيك جميل. وين الجهاز يا معلم؟ ليه؟ اولي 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 اولي. شو نلبس تحت؟ شو نلبس تحت حبايبي؟ شو نلبس تحت؟ انزل انزل. نلبس هاي؟ لا لا يا زلمة، لا يا ثواني. البس الازرق، الازرق، الازرق. شو الازرق؟ اللي فوق. هاي؟ هاي؟ لا فوق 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 كمان. هاي؟ كمان. هاي. أيوة. اوه wow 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 wow، عن جد شي حلو حبايبي، عن جد شي حلو، عن جد شي حلو. نحط له ال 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 حلو حلو. حط الحقيبة السوداء. بس لا، بس انا لا بدي اعمل، بدي اعمل، انا دايما كما بجيب اشياء الحاضنة لازم البس شغلة، دايما لازم اعمل هيك. شوف هيك لازم اعمل. شوفوا حبايبي، يلا للدقيقة بس نروح على البوتيك، نجي لهون. انا دايما بحب اعمل هيك، شوفوا معي، ركزوا معي، بحب اعمل هيك. شوف شوف شو وين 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 القناع، وين هذا الجوكر؟ نلبس هذا هيك full، نحط هيك، ونلبس هذا هذا، ونلبس هذا. ثواني، بحب اشكل تشكيله حلوة جميلة قوي. وين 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 البنطلون؟ فوق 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 هيك. ايوه، والحذاء نترك على حاله، نلبس الحذاء. اوه والله حلو. نلبس الهاء، نلبس الحذاء الثاني الثاني. ولا رح البس حذاء اللي انت اللي قلت لي عليه. وين هذا الازرق؟ وين الازرق؟ وين الازرق؟ ماني شايفه يا زلمة. ها لا لا، ما يطلع حلو يا زلمة، ما يطلع حلو. نلبس له هذا، هذا نلبس له تبع الجوكر نفسه نفسه نفسه. هذا نلبس له هذا وخلاص. شو رايكم؟ نجي نلعب game شباب، let's go. يلا شباب نوقف تسجيل. okay يا حلوين، هيك بيكون انتهى مقطعنا اليوم، وان شاء الله عجبكم مقطعنا يا اساطير. لا تنسوا حبايبي، اول ما ينزل شحن ال top up لهذا حاضنة الجوكر، okay رح نعمل مسابقة على البث المباشر طبعا وعلى اليوتيوب وكل اماكن. okay يا حلوين، ان شاء الله عجبكم المقطع. لا تنسوا تشوفوا المقاطع اللي موجودة على اليمين واليسار وفوق، وتشتركوا بالقناة، وسلامات، ونشوفكم مع فيديو جديد. bye bye.